عليه كسر يده مال ال play. روح اعلى ما بخيلك اركبه. يا اخي بس اريد افتهم سؤال لبعض البنات، انت وين تريد تصلين بالضبط؟ يعني كل شوية طالعت لي وحده لابست لي ملابس مقطمشه، يعني انت بقد الهايشه من لابسه ملابس مال حديث ولاده، هاي شو يسمونها؟ ثقافة؟ وين اكو تيشيرتي لهنا؟ المصيبة مو هنا، المصيبة مسوي هذا الترند مال روح اعلى ما بخيلك اركبه، وكاتبه لي فوق الشخصية اللي صنعها ابويا، والله من ادبش علي شو على ابوك. زين ابوك هم كان يلبس هيش ملابس تعشق ثوبه، يعني ابوك من صنع هاي الشخصية العريقه ما قدر يستر عليها ويصنع لها تيشيرت على قدها، لابست لي تيشيرت مشلتح حتى براعمها طالعه، ومن قد ما ضيق تريد تنفس ما تقدر. وهسه تشوف نص الشباب ضاجة بالتعليقات، ترى انا قلت بعض البنات، وحتى اذا تشوف نفسك بيك انوثة انا قلت البعض يجوز مو انت المقصود، ليش تسبق الحدث؟ كاف عم والله مجدتونا وفضحتونا، شنو الحدث الخائس؟ oh my god يا boys ما يجون الا بالرزايل.